والله خالة المرسيدس واقفة بالشارع. بدلنا اليوم، أخذنا سيارة الطالبة تتعلم بيها. شلون يعرفون؟ دشبول يبين. هاي طبعا الجهال يحبوها، كنا جهال احنا بنحبها. عود السوق. صغير ماكو هيك. اي عود يعني احنا دا نسوق بسرعة وهيك نسوي. تالي من كبرنا افتهمنا شنو هاي. اول بارحه طلعت. إي. طلعتهم وياي كان ماما حنام. مو هو هذا الصغير اللي جا ويانا؟ إيه. اي مو شاف الفرق بين من اجى ويانا. اي طبعا. لا، وأخوه. شوية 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 يقولون العافية درجات. صراحة طالعين تفترين الفلكر وطالعين منه لو شنو؟ يلا سباعيه.